بسم الله الرحمن الرحيم. يا اللهم صل على النبي. الله اكبر. يا صلاة النبي يا صلاة النبي يا صلاة النبي يا صلاة النبي. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. الله يكرمك الله يكرمك يا صلاة النبي يا صلاة النبي. اللهم اكرمك يا النبي. الله يزيدك نعمة من نعم الله. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. الله اكبر. الله يرضى عليك. الله يرضى يا صلاة النبي. اللهم صل على النبي. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. اللهم صل على النبي. وذرني والمكذبين
الله يردك لك بالنبي. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. الله يكرمك. اللهم صل على النبي. الله يزيدك يا حاج. الله يكرمك يا حاج رسول الله. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله
والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. الله يكرمك. اللهم صل على النبي. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفر